طارق السكيتيوي مدرب المنتخب الوطني الأولمبي أعلن أن سفيان أمرابط كيعتبر من بين الأسماء اللي مرشحة للتواجد مع المنتخب المغربي أولمبياد باريس 2024. هذا القرار جاء بعد تحديد 5 أسماء من المنتخب الأول واللي هما ياسين بونو، نايف أكرد، ويوسف النصيري، وأشرف حكيمي، وسفيان أمرابط. السكيتيوي غادي يختار من هاد ال5 فقط 3 باش يرافقوا المنتخب الوطني الأولمبي في أولمبياد باريس. واش هذا القرار غادي يزيد من فرص المنتخب لتحقيق نتائج إيجابية كما درنا في مونديال قطر؟ جاوبوني في التعليقات. من جهة أخرى، علاء بالعروش كان مصرح بأنه باغي يلعب في أولمبياد باريس وكيعتبر راسو أحق من بونو، ولكن في آخر لحظة تصاب وخسر فرصة باش يشارك مع المنتخب. في نظركم واش الإصابة كانت السبب الوحيد ولا كان ما خصوش يتسرع في اللقاء الصحفي اللي قام به؟ مني نصرح بهذا الشيء. قبل ما نكملوا لايك سبسكرايب باش يوصلك كل ما هو جديد إن شاء الله، ويلا نكمل الفيديو. إبراهيم دياز ما غاديش يكون حاضر مع المنتخب الوطني المغربي في ألعاب الأولمبية باريس 2024. ريال مدريد رسميا رفض تسريح اللاعب. وشنو تعليقكم على هذا القرار من ريال مدريد؟ بالنسبة ليوسف النصيري، طارق السكيتيوي حطوا ضمن اللاعبين 3 فوق السن 23 المرشحين للتواجد في أولمبياد باريس 2024. في نظركم واش هذا الاختيار مناسب، خصوصا في ظل تواجد أمين الوزاني اللي تقدر تضيع عليه فرصة الظهور في الألعاب الأولمبية؟ نايف أكرد هو كيحضر في القائمة النهائية اللي غادي تشارك في أولمبياد باريس 2024 مع المنتخب المغربي الأولمبي. أكرد بدا الاستعداد مع الطاقم مشرف على الإعداد البدني باش يكون في أتم الجاهزية. وفي آخر الأخبار، انتقالات الدولي المغربي بلال الخنوس دخل ضمن اهتمامات النادي لاتسيو الإيطالي. المدرب الجديد للفريق ماركو باروني دار لائحة لاعبين من بينهم الخنوس باش يتعاقد معهم هذا الصيف. واش كتشوفوا أن هذه الخطوة غادي تكون موفقة بالنسبة للخنوس؟ لهنا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. لا عجبك ما تنساش لايك سبسكرايب باش يوصلك كل ما هو جديد ان شاء الله، ودمتم سالمين.